السلام عليكم. شوفوا رجالة، شوفوا كي نخش لسقانة، اسمعوني مليح، ثبتوا رواحكم، الدنيا راهي قرارة مش سهلة. راه كي تخشوا تفوتوا الراية بالاكم الطريق راه فاسدة، سمعتوا انه راهي ما تصبش، الحجر كاين، العقرب، الناموس، البخوش، البرقوث. انا قلت لكم خاصة سيدة نعيمية، سيدة نعيمية راهي شوفي راه فيها دعوة الخير. البشير وعباس كان نديرو له قول. هذاك راه مهبول. وقتاه من البارح هو هكاك مديرك. بدك تلعبها ياسر انت وتعيط بالزرداب هذاك الاول، سمعت تحكم القاريطة. ومحمد دوك نبعثوه يعس زيت نعيمية. هيا اتكلوا على ربي، يلا.